شاومي بتاعت الموبايلات عملت عربيات. بص الاتش دي هنا في اكل طوارئ ليثيوم ايرون فوسفات. شاومي واي يو 7 شبه العربيات الفاست باك، عربيه كهربائيه بالكامل فيها شبه كبير قوي من العربيه الفلاني، مطعمه بالكربون فايبر، تيجي ب 11 كاميرا. هي تصميم العربيه سبورت قوي على فكره، ممكن تفتحها من الشاشه 96.3 كيلو. شاومي واي يو 7 العربيه دي مصنفه من فئه العربيات الكروس اوفر، وهي تقدر تقول كده انها كمان شبه العربيات اللي هي الفاست باك. طبعا دي العربيه كهربائيه بالكامل وبتصنع وبيتم تطويرها في الصين. شاومي خلال السنتين اللي فاتوا نزلت لنا 3 موديلات عربيات، الاس يو 7 والاس يو 7 الترا، ودول عربيتين سيدان، وطبعا كانوا فيهم شبه كبير قوي من العربيات العاديه البورشه. اما بقى الموديل الثالث فهي اتحفتنا بالواي يو 7 او شاومي واي يو 7 اللي طبعا فيها شبه كبير قوي من العربيه الفراري. والواي يو 7 بتنزل ب3 فئات، اول فئه الستاندرد، ودي بتيجي بموتور دفع خلفي فقط، اما الفئتين التانيين فئه البرو وفئه الماكس ودول بيجوا رباعي الدفع. اللي هيكون معانا النهارده فئه الستاندرد. تعالوا مع بعض نتفرج على العربيه ونشوف ابرز واهم مواصفاتها، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه وشير الفيديو عشان يوصل لكل محبي السيارات. طبعا زي ما انتم شايفين العربيه فيها شبه كبير قوي من العربيه الفراري، ولكن دي طبعا عربيه صيني سعرها اراوند كده ال 34 35 الف دولار. العربيه حجمها كبير زي ما انتم شايفين، كبيره جدا طويله. العربيه طولها حوالي 5 متر بالظبط، 4 متر 99 سم و9 مللي. اما عرض العربيه فبيجي حوالي 2 متر. العربيه زي ما انتم شايفين حجمها كبير وعريضه، بالظبط متر 99 و6 مللي، متر 99 سم و6 مللي. الارتفاع الكلي في العربيه بيجي متر 61 او متر 60 و8 مللي. ارتفاع العتب بيجي 14 سم. طول قاعه العجلات بتوصل 3 متر. مقاس الشروط بيجي 19 بوصه 245 على 55. طبعا زي ما انتم شايفين جاي 2 تونز. الاضاءه بالكامل جايه كلها من LED، سواء الاضاءه الاماميه او الاضاءه الخلفيه او الاشارات. العربيه فيها شبه كبير قوي من العربيه الفراري. كمان الكشافات بتاعت العربيه او الفوانيس الاماميه شكلها جميل جدا، وهتلاقي هنا في العربيه هنا مطعمه فوق الفوانيس بتاعتها بالكربون فايبر. وطبعا غير الحساسات الاماميه والكاميرات اللي موجوده في العربيه. بالمناسبه العربيه بتيجي ب 11 كاميرا، 10 كاميرات بره العربيه وفي كاميرا داخليه. طبعا سقف العربيه جاي كله زجاجي، سقف بانوراما بالكامل بس ما بيتفتحش ولا يتقفل، هو سقف يعني ثابت. دخول العربيه بيكون كيلس انتري، والاوكر بتاعت العربيه هنا، ومجرد ما ضغطت عليها كده الاوكر بتختفي خالص اهي. طبعا الازاز بتاع العربيه او الباك كله فريملس. والمرايات كمان على فكره لو جيت تبص من هنا اهو، بص هنا المرايات من هنا برضه اهي فريملس كلها. طبعا في هنا كشف النقط العاميه، وظبط المرايات بيجي ظبط الكهرباء وضم الكهرباء، وفي طبعا اشارات على المرايات. والمرايه كمان بتيجي بلون مختلف عن لون العربيه. هنا في هوايات حقيقيه اهي. هي تصميم العربيه سبورت قوي يعني. الرفايف كلها جايه باللون الاسود البيانو بلاك، وكمان العتب. برضه من الحاجات المميزه جدا هنا في العربيه ان الازاز بتاع العربيه بيجي طبقتين، فدي بتكسر حده الحراره والضوء. وطبعا الازاز الخلفي والخلفي الجانبي جاي كله ازاز غامق. برضه هنا شكل السبويلر حلو قوي، مش مدمج معاه رمز الستوب لايت. هنا في الكاميرا خلفيه اهي من واحده من الكاميرات اللي موجوده في العربيه. وهنا في بقى برضه سبويلر ثاني. طبعا شكل الفوانيس هنا حلو قوي، كلها عباره عن LED بار بس واخده كيرف من هنا وكيرف من هنا، كيرف من اليمين وعلى كيرف من الشمال. وطبعا هنا كلمه شاومي اللي جايه بالكتابه البارزه الكروم. وهنا الاكسدام بتاع العربيه جاي كله من البيانو بلاك عشان برضه يكمل المنظومه كده مع الاكسدامات والرفارف في العربيه. وبرضه هنا في كاميرا اهي ثانيه، وطبعا حساسات الركن الخلفيه اهي. ده الكارت بتاع العربيه اهو، لو حطيته هنا كده شايفين بص العربيه هتقفل، بص العربيه قفلت اهي. طب لو رجعنا تاني فتحنا العربيه. الشنطه بتاعت العربيه فتحها كهرباء. والحقيقه ان مساحات التخزين في العربيه هنا كبيره جدا، سواء بقى الشنطه الخلفيه او مساحه التخزين الاماميه. هقولها لكم دلوقتي. بصوا الشنطه مساحتها 678 لتر، دي مساحه الشنطه الخلفيه. هنا بصوا كمان في مساحات تخزين، دي مساحه كبيره جدا كمان مش بسيطه، مساحه كبيره جدا اهي. وحافه التحميل هنا فلات، وفي طبعا اضاءه على الجانبين بتوع العربيه اهو، اضاءه جايه من LED اهي. في هنا برده مخرج 12 فولت اهو، وكمان في هوك هنا برده نفس الشيء بس ما فيش هنا مخرج 12 فولت. هتلاقي هنا في اضاءه على الشمال وفي برده هوك، ودول عشان نعمل بيهم طي ظهر الكنبه الخلفيه اهو، شايفين؟ فواضح طبعا ان كل حاجه هنا في العربيه التحكم فيها بالكهرباء. بصوا المساحه بقت عامله ازاي؟ لا المساحه بقت كبيره جدا اهي. ايوه المساحه بقت كبيره. تعالوا بقى نرجعها بقى تاني.
نقفل بقى الشنطه كهرباء. ممكن تفتح الكبوت ده كهرباء، فتحه كهرباء. في حاجات عجبانيه قوي برضه، بص هنا عامل هنا فتحات تهويه تحس انها عربيات ريسنج قوي. بص اهي. عايزين هنا بقى نفتح الكبوت ده، انا اجي لكم كده عشان اوريكم مساحات التخزين اللي هنا كمان. انا دوست على الزرار اللي هنا ده، على فكره ممكن تفتحه من الشاشه كمان جوه. تعالوا بقى نروح كده. طبعا هنا مفيش اي حاجه طبعا خالص غير سوائل التبريد اللي موجوده. هنا ده بتاعت المساحات، ده القلبه بتاعت المساحه. وهنا طبعا في برضه ايه زي اماكن تهويه للعربيه. وطبعا مساحه التخزين اللي عندنا هنا اللي موجوده اللي مساحتها حلوه جدا، مساحتها 141 لتر. تعالوا بقى نقفل الكابوت بتاع العربيه ونروح بقى على الماسوره الداخليه ونشوف بقى اخبار المساحات ايه والخامات. يلا بينا ليتس جو. اول ما بتفتح الماسوره الاماميه هنا بتلاقي طبعا العتب اللي مكتوب عليه كلمه شاومي. طبعا اول ما فتحت الانتيريور بتاع العربيه باين جدا الديزاين اللي فيه التكنولوجي العاليه بقى جدا. طبعا باينه عندك هنا بقى في الشاشه وشكل الكونسول. الخامات في العربيه جايه حلوه قوي. عايز اقول لك ان فرش الكراسي جاي كله من جلد النابه. بما ان طبعا في جلد النابه في العربيه هنا، فطبعا دي يعني معناها انها حاجه بريميوم قوي يعني. تصميم الكرسي بتاع او كراسي الكرسي السائق او الكراسي الاماميه جاي طبعا واخد الكونفجريشن الرياضي مع الشكل الحاضن، مع طبعا فتحات التهويه والتبريد، التبريد والتسخين هنا في الكراسي، والحليات او التطعيمات اللي جايه من الميتال. وهنا كمان المخدع هنا في سبورت في جدا فقرات الرقبه، وطبعا في برضه حلوه من المعدن اللي خلف المخدع. ضبط الكراسي الاماميه كلها جاي كهرباء، وطبعا في تبريد وفي تسخين وفي كمان ميموري في الكرسيين. يعني كل حاجه موجوده في الكراسي الاماميه، التبريد والتسخين والميموري موجود في الكرسيين الاماميين. وزي ما قلت لكم طبعا تصميم الكرسي جاي واخد برضه طبيعه او كونفيجريشن بتاع الشكل الرياضي. تعالوا بقى ندخل كده العربيه. زاويه الدخول حلوه جدا وسلسه جدا. العربيه ارتفاعها معقول جدا وانت داخل العربيه. طبعا ضبط الكراسي دي اهو كهرباء. هنلاقي هنا في ليك سبورت، بص اهو. يا سلام، بصوا يعني خلاص ممكن كمان تبقى لما ترجع بقى كمان ظهر الكرسي انت كده قلبت الكرسي شيزلونج. فيها وسائل راحه كويسه. وعلى فكره الليك سبورت دي موجوده في الكرسيين الاماميين اهو. تصميم بتابلو باين جدا الهاي تكنولوجي في العربيه. بص الاتش دي كارد اللي قدامنا دي، شايف؟ ودي برده من الحاجات المميزه الثانيه في العربيه الشاومي الواي يو 7. طبعا شكل التابلو حلو قوي، جاي تو لايرز. الجزء ده جاي كله من الجلد، وفي كده خياطه برده من اللون الهافان او اللي هو جاي بلون نفس فرش كراسي العربيه. اللايرز دي برده هنا الجزء ده خشب والجزء ده جاي جلد. طبعا برده هنا شايفين هنا في امبيانت لايت موجوده في العربيه اهي. الاجزاء اللي هنا في الباب دي كانتارا اهي. الجزء ده الكانتارا والجزء ده جلد. والاخره بتاعت الباب بص مكانها فين اهي، دي مكان اخره الباب. الكونسول زي ما شايفين طبعا شكله اللي هو الكونسول الطائر اهو. وهنا في مكان تخزين تحت، وبرده الجزء ده مبطن بالكانتارا. وهنا في مساحه تخزين ثانيه وفي فتحتين يو اس بي. هنا الكونسول هنا الجزء ده فيه طبعا شاحن وايرلس في الاثنين. في الجزئيتين دول الناحيتين فيهم شاحن وايرلس. وده 2 كاب هولدرز. لما بتيجي تحط حاجه هتنزل كده اهو اهي، هتنزل كده. لو انت مش محتاجها تبقى تحت كده خلاص هتطلع تدوس على الزرار ده هتبقى طالعه لفوق. وطبعا الجزء ده علبه التخزين طبعا جايه من الرابر الطري قوي، سوفت تاتش حلوه قوي. وبتتفتح على الجنبين كده، من جنب كده وجنب كده اهي اهي. مساحتها حلوه جدا، وبرده كلها مبطنه جوه من الالكانتارا اهي. وفيها مكان يعني هو مكان تهويه ساقعه مع التكييف وهو شغال. الطاره برده جايه بص شكلها اللي هو المربع وشكلها صغير قوي، برده هي واخده شكل العربيات الريسنج. وطبعا الطاره بص هنا تلسكوبيك اهي، كمان تقدر تحركها في كذا اتجاه. طبعا الطاره جلد ومالتي فانكشن، وبرده جايه ميكس ما بين اللون الهافان واللون الجراي. لا الطاره حلوه قوي. وكلمه شاومي هنا مكتوبه بالحفر على الكلاكس بتاع العربيه. طيب تعالوا نبص بقى على الشاشه كده، ناخد كده نظره سريعه عليها. طبعا الشاشه هنا قلنا 16.1 بوصه. تعالوا نبص كده فيها ايه. هنا شاومي طبعا كل الكتاب الحمد لله بالانجليزي مش بالصيني. هنا بيديك العلامه بتاعت الحاجه اللي انت عايز تعملها. يعني هنا ده ممكن ده تفتح ده لو دوست عليه هنا هيفتح ايه، بص ده هيفتح لي الكبوت الامامي. ركز كده اهو، دوست بقى كده بص هنا اهو فتح الكبوت الامامي. كل ده انا من على الشاشه. طيب عايزين نقفله، هنا حتى كاتب لي كلوز اهو، كلوز. العلامه بتاعت البلاجن دي بتاعت تفتح اللي هو مكان شاحن مكان الشاحن. ودي تفتح الشنطه من هنا اهي. فتحنا الشنطه طبعا سمعت الصوت الاي اهو. طيب هنقفلها برده من نفس الزرار اهو.
شاومي بتاعت الموبايلات عملت عربيات. هنا اي حاجه انت عايز تعملها في العربيه هنا بتفتح الشاشه وتظبط منها الحاجه اللي انت عايزها من الايقونه بتاعتها، اللي هي بقى هنا الادجست سيستم، اللي هي اي حاجه انت عايز تظبطها في العربيه تجيب الشاشه، تفتح الشاشه تظبط منها. طب يعني هنا مثلا على سبيل المثال عايزين نظبط المرايات الليفت والرايت، هتظبط من هنا زي ما انت عايز، هتظبط اللي انت عايزه. وهيبقى انا بحرك المرايات دلوقتي اهي، فولد ميرور، قفلت المرايات اهو، شايفين المرايات اتقفلت. طب هنفتحها اهي، فتحناها. سرعه المساحات، وعايزها اوتو تظبطها اوتو، كل حاجه هنا من الشاشه. تعال نشوف هنا اهو اللايت اهي، هنا اللايت البوزيشن بتاع الاتجاه العدسه، عايزها لو بيم اوتو، اللي هي مثلا بتبقى بتطفي بالنهار وتنور معاك اوتوماتيك اول ما الليل يليل. الريل فوج تظبطها اهي، وحتى بص كل حاجه باينه قدامك، كل شيء انكشف وبان، كل شيء مكشوف اهي. بص اهي فوانيس الخلفيه اهي منوره اهي، الكشافات الاماميه بص اهي، عايزه لو بيم اوف، خلاص تقفل الكشافات خالص. في هنا بقى ظبط اللي انت مثلا لو ركنت في الجراج او حاجه زي كده وعايز تنور لنفسك مده زمنيه معينه، تظبط دي تنور الكشافات بتاعت العربيه، تنور لك لغايه ما تطلع من الضلمه اللي انت فيها، وتقفل بعد مثلا 15 ثانيه 30 ثانيه 60 ثانيه وهكذا. اللي هي الانماط الكويسه، درايفنج مودز، الكومفورت، السبورت، الكاستم 1، تظبيطات انت ممكن تظبطها لنفسك بقى خلاص. في هنا ممكن سواء سوفت او سواء ستاندرد او كاستم، برضه تظبط لنفسك انت نوع السواقه اللي هتشتغل بيه. انظمه مساعده السائق. في هنا بقى كمان الادابتيف كروز كنترول، ان انت تقدر كمان العربيه تتحكم، تخلي العربيه تتحكم اوتوماتيك في السرعه بتاعتك. لو السرعه زادت عن حد معين، هي تتحكم وتظبط نفسها انها ما تتخطاش الحد ده. فيها زي اللي كنت بقول عليه، اللي هي زي حاجه كده زي القياده الذاتيه يعني. فيها طبعا اوتو باركينج اسيست، العربيه فيها اوتو بارك مساعد الركنه الذاتيه. فيها كمان اللاين لين اسيست والتنبيه السائق عند الشعور بالتعب. لا العربيه فيها بقول لك فيها كل الامكانيات وكل الوسائل الراحه والامان اللي موجوده في العربيه بصراحه. فيها طبعا كار لينك، يعني انت تقدر تظبط الموبايل، توصل الموبايل بالشاشه، بيبقى زي ميرورنج للموبايل بتاعك. الاتش دي كارد تقدر تحط فيها الاشكال اللي انت عايزها كمان. بص خليكم مركزين بقى هنا على الاتش دي كارد، فيها كل حاجه، فيها شاشه السرعه وفيها النافيجيشن، فيها كل حاجه اهي. يعني انت كمان تقدر تغير في الثيمز بتاعتها نفسها. جميله، لا جميله. بص الكاميرات، لا الكاميرا بيور قوي. دي كاميرا متابعه الطريق، تاخد فيها فوتو او فيديوز، اللي هي بتبقى متابعه الاحداث على الطريق اسمها. طبعا بصوا بقى الباب هنا، انا هصور لكم باب المره دي من جوه هنا، لان طبعا هو بقى مكمل كمان السيمتريه بتاعت التابلو. الجزء ده جاي كله جلد، وطبعا فيه الخياطه الحفان اهي. الجزء ده كله تبطينه بالالكانتارا اهو. لا العربيه فيها خامات بريميوم جدا، وطبعا الجزء ده جاي جلد، تحت منه طبقه سفنج. وهوريكم بقى حاجه كمان هنا، دي الاخرى بتاعت الباب، فتح الباب اهي، هندوس عليها كده خلاص فتحنا الباب. بصوا هنا كمان دي مساحه التخزين اللي موجوده، مساحه التخزين فيه زي ارضيه كده من الرابر او الجلد، والمساحه حلوه جدا مش وحشه. هنا في اكل طوارئ هنا اهي في الحته دي اهي، شايفين اهي، شايفينها. تعالوا بقى نرجع على المقصوره الخلفيه ونشوف اخبار المساحات فيها ايه. يلا بينا ليتس جو. دخول المقصوره الخلفيه هنا سلس جدا. القعده انا مرجع الكرسي بتاع الترجيعه المعقوله اللي تبقى مريحاني وانا سايق جدا. مفيش جيوب هنا في ظهر الكرسي الامامي خالص، ولكن دي نفسها الجزء ده كله مبطن جلد، تحت منه طبقه سفنج اهي، وطبعا موجود فيها الخياطه اللي جايه باللون الحمراء. والمساحه اللي ما بين الركبه وظهر الكرسي مساحه معقوله جدا انك تبقى قاعد مرتاح. وكمان الفوت روم اللي هنا برده مساحتها هي مش واسعه قوي، ولكن مش ضيقه، لكن يا دوبك على انك قادر تدخل مشي رجلك تحتيها. مفيش نفق في التيس خالص هنا، فالقعده في النص هتبقى مريحه جدا للي قاعد، خاصه ان الكونسول مش هاجم على المقصوره الخلفيه. وهنا كمان في LED خاص بالشاشه او ضبط التكييف الخلفي. في هنا ضبط للتكييف الخلفي، شاشه هي عليها ضبط التكييف. الشاشه دي بتتشال زي الموبايل كده اهي. اوريكم حاجه كده ظريفه جدا اهي. بص هي بحجم الموبايل. هتعمل ايه بقى؟ هتيجي تحطها هنا في المكان ده، وتقدر بقى تتحكم انت زي ما انت عايز في التكييف بتاعك، تقفل وتفتح وزي ما انت عايز. هي زي ريموت. بص انا شغلت التكييف كمان. نقفل بقى اهو، خلاص قفلنا. نرجعها دي مكانها. وطبعا ده هنا الارم ريست اللي موجود هنا، في 2 كاب هولدرز، وطبعا الجزء اللي بيتحط فيه الريموت بتاع التكييف بتاع العربيه، في مثبت كراسي الاطفال ايزوفلكس موجود. بصوا هنا بقى فتحات التكييف الخلفيه فين اهي. دي فتحات التكييف الخلفيه، شكلها ظريف ومكانها حلو وبيدي توزيع للهواء كويس. شايفين دي يا جماعه ثلاجه اهي، تشيل بقى تلف فيها الحاجات اللي انت عايزها. طيب تعالوا نبص على بطانه الابواب برده الخلفيه.
البطانه بتاعت الامام الخلفيه برده جايه بنفس الخامات، جلد الكنتاره جلد، وطبعا المساحه بتاعت التخزين اللي هي او جيب التخزين اللي هنا الخلفي برده جاي مساحته يعني شويه صغيره، يعني ضايعه كلها المساحه في الكيرف او الميل ده. وطبعا دي برده هنا الاكره بتاع فتح الباب اهي، بتدوس عليها بس وتدق لك من كده، وطبعا في هنا الاكره الطوالي اهي. تعالوا بقى نروح نشوف منظومه الحركه العربيه الشاومي واي يو 7. يلا بينا ليتس جو. العربيه دي بتنزل ببطاريه ليثيوم ايرون فوسفات 96.3 كيلو واط. فيها العربيه فيها موتور خلفي، موتور جاي على محور العجلات الخلفي، بيخرج 235 كيلو واط، 320 حصان، 528 نيوتن. مشي العربيه بمدى السير في الشحنه الواحده 835 كيلو. العربيه بتحقق من 0 ل 100 في 5 ثواني 9 والسرعه القصوى في العربيه طبعا في الفئه الاولى اللي معانا فئه الستاندرد دي بتوصل ل 240 كيلو متر في الساعه. العربيه بتنزل ب7 ايرباجز. ولو حبينا بقى نتكلم على منظومه الامان والسلامه اللي بتيجي بيها العربيه، فالحقيقه العربيه بتيجي بكل انظمه الامان والسلامه التي تتوقعها ولا تتوقعها ولا تتصورها ولا تتصورها، وبتيجي بمجموعه الفرامل الكامله، الاي بي اس والاي بي دي والاي اس بي والبي سي اس والبريك اسيست. طبعا العربيه فيها رادارات منع الاصطدام الامامي ومنع الاصطدام الخلفي. فيها كمان منظومه او مجموعه الاداس او انظمه مساعده السائق، زي طبعا التاير بريشر مانجمنت سيستم، فيها كشف النقط العاميه، فيها مساعده السير في الحاره المروريه، وفيها كمان اوتو بارك، فيها كمان تحكم في الصعود والنزول من المنحدرات، وفيها طبعا حساسات الركن الاماميه والخلفيه ومجموعه الرادارات والكاميرات ال 11 كاميرا اللي موجودين. فالحقيقه ان العربيه فيها مجموعه امان محترمه وهائله جدا. انا من اشد المعجبين بالعربيات الشاومي عموما، من اول ما نزلت الاس يو 7 لغايه الواي يو 7 انا فعلا معجب بيها جدا على المستوى الشخصي. انا العربيه حاببها جدا، العربيه فيها فعلا مواصفات امان وسلامه محترمه جدا، وكمان فيها اللكجري اللي موجوده في العربيه من جوه في الانتيريور. العربيه حلوه جدا. طبعا العربيه كهربائيه بالكامل، وزي ما قلت لكم انها بتوصل في الشحنه الواحده 835 كيلو. فالحقيقه طبعا الشحنه بتاعتها كويسه جدا، يعني المدى بتاع السير بتاعها كويس جدا. ده غير بقى كمان ان العربيه تشحن من 10% ل 80% في حوالي تلت ساعه، 20 دقيقه بالظبط. طبعا انا قبل ما انهي الفيديو بتاعي بشكر اداره معرض فانتوم اللي في طريق السويس هنا في شارع الثوره خلف محطه بنزينه الجرديه، بيتعدوا فرصه تصوير العربيه الشاومي واي يو 7. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وشير للفيديو عشان يوصل لكل محب الخيارات، واشوفكم فيديوهات ثانيه يا رب ان شاء الله، واقول لكم السلام عليكم.